فيكست كل يوم أحد في ترانزيت، وكل أيام الأسبوع حصريا على شاشة أخبار المستقبل. عودة لمتابعة برنامج ترانزيت. ستافرو، يعني نحن جايين على موسم انتخابات النيابية الجاي، وهذا موسم كاريكاتير. الله يستر. هذا موسم كاريكاتير بالنسبة لكم، ما هيك؟ أي موسم؟ موسم بس مجازر عم بيصير معنا كل يوم على الورقة. مين الشخصيات اللي أنت بتركز عليها؟ يعني مثلا فينا نقول إنه بجريدة المستقبل لنفترض دايما بينتقدوا ميشيل عون، او انه بصحيفة اخرى ممكن ينتقدوا. مين عمين بركز؟ قال لي بيكون الحدث بس ما بيقعد نشوف غيره، يعني انه لا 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 لا، انا معي، يعني انا caricaturiste معارض. هلا شو المعارض؟ مش معارض على طريق مش مع المعارضة، لا لا، معارض يعني بدك تكون، اذا ما بتكوني معارض ما بتكوني ناجحة. يعني بتنتقد كل الشخصيات، كل الشخصيات، كل واحد بغلط انا بنتقده مين ما كان يكون. كل واحد مثلا بينتقد وطنه انا ضده. انا هي طول عمري، هيدا تاريخي. ما فيك تكوني اذا ما بتكوني رسام كاريكاتير ناجح اذا ما بتكوني معارضة، معارض ضد كل شيء. هذا النجاح بالنهاية. بس اذا بتكون ماسك المبخره وعم بخر هيدا وبخر هيدا ما حدا بيهتم فيكي. بيقول لي منه il n'est pas sérieux، منه جدي، عم ببيض وجهه مع الجريدة وعم ببيض وجهه مع هو. ما فيك تكوني بهيك بالكاريكاتير. ايه بس انت بتنتخب بنتخب ايه بنتخب انت بتنتقد يعني المسؤولين السياسيين على مستوى الشعب اللبناني اللي هو المفروض ينتخب هيدول المسؤولين. طلع ان شاء الله يكون في يصير في انتخابات. ليش عم بتشك يعني؟ إيه لهلا ايه تقريبا كل صاروا نص كاريكاتيراتي هيك عم ينعملوا. عم تركز على انه ما بده يصير في انتخابات؟ عم بحس هيك ال feeling تبع ما في عندك احساس. هذه معلومات ولا احساس؟ لا احساس، بس بصيب على طول. احساسك بصيب يعني؟ بصيب. مشان مثل ما عم نشوف اليوم على الارض ما في شيء، ما في شيء طبيعي. ما في شيء طبيعي على الارض اللبنانية بالنسبة للانتخابات. يعني ان شاء الله يطلع في تحضيرات، في تحضيرات، كل واحد عم بحضر وعم نسمع بس شو عم بيصير ردة فعل، كل واحد بحضر، الثاني بيهاجمه. يعني مثل ما في كاريكاتير عم نشوفه هلا بين 8 و14 معتر المواطن، شو الحملة الانتخابية بيقدر يحملها؟ مش حيقدر يحملون الاثنين، مش حيقدر يحملون، ما المواطن مش عارف يحمل هالازمه الانتخابية نسميها. هي أزمة أول مرة بتصير يعني بتاريخ لبنان، هيك أزمات. كل انتخابات عادة أزمة، إنه المفروض انتخابات من بس في أزمة هي. هي أزمة هيدي، مش انتخابات. عم نحكي بالديمقراطية، مين عم يحكي؟ ليه؟ لأن عم يحكوا بالديمقراطية اللي عم نسمعهم، بس في طرف ثاني ما عم يحكي بالديمقراطية أبدا، يعني بضلوا هجومي متواصل، ما عم بيعرف وين عم بيصيب. ايه بس أيمتى بتتوجه للقارئ وبتنتقده؟ للقارئ بنتقد القارئ؟ ايه انه بالنهاية بس وعيه، بس بدي وعيه، يعني بجرب وعيه انه شوف شو عم بيصير حولك. ما كلنا عم نشوف شو عم بيصير حولنا، بالمكاتب شو عم بيصير حولنا، بالمؤسسات، عند الجيران، مع الاخوة، مع العائلة، كلهم مقسومين صاروا، مشاكل عم بتصير بكل الاجتماعات. بتروحي تسهري عشية بتكوني بحيلا pub، بحيلا restaurant كذا، زيت القصة عم بيسالونا زيت اسئلة مثل ما عم تساليهم حضرتك. كل مواطن لبناني عم بيطرح هالسؤال ذاته، هل في انتخابات وهل مع مين وضد مين واللي حيصير؟ ما هيدي c'est un problème، هو هيدا منا بحياتها ما كانت ولا بانتخابات كانت. باتريك، بعد خطوة ريشتي ريشتك اللي بلبنان وبسويسرا بشهر حزيران المقبل، شو الخطوة الثانية؟ بدنا نعطيه جنسية لبنانية. عنده نص لبناني. Si ça se passe mal, tu auras l'asile en Suisse cette année. Mes projets, on fera, parce que ce projet au Liban a suivi des projets qui ont eu lieu en Serbie et en Côte d'Ivoire. Et je pense que l'année prochaine, il y aura un autre projet. Je ne sais pas si ce sera en Indonésie, au Kenya ou ailleurs. On ne sait pas encore. Et moi, je vais essayer de revenir au Liban le plus vite possible en famille, parce que, et j'espère que tout se passera bien et j'ai beaucoup d'espoir que. Évidemment, quand on parle politique, c'est un petit peu désespérant. Je ne vais pas vous donner, je vous rassure, je ne vous donne pas mon analyse politique de Suisse sur le Liban. Mais il y a un sentiment un peu préoccupant et désespérant à entendre les Libanais. Et puis en même temps, à travers ce qui s'est passé, par exemple, avec les parutions de ces dessins, quand on gratte un peu, on a l'impression qu'il y a une énorme attente de ça, de démocratie, qui est très partagée par les gens dans tous les camps. مين من الشخصيات اللبنانية السياسية اللي بتهمك أكثر بالرسم الكاريكاتوري؟ Encore une fois, on entre trop dans le détail du jeu politique libanais pour un lecteur qui n'est pas libanais. Donc je dirais que Nasrallah est bien entendu la figure la plus connue à l'étranger, parce que c'est quelqu'un qui est reconnaissable et puis c'est quelqu'un de marquant. Mais sinon, les personnalités politiques ne sont malheureusement pas assez connues, mais on va essayer de changer ça. On va parler du Liban. إن شاء الله. على كل، ستافرو وباتريك، شكرا لكم، شكرا لوجودكم بترانزيت. مشاهدينا، تذكروا لما تطفوا الشاشة الأحداث ما بتوقف. ترانزيت الأسبوع المقبل، نفس الشاشة، نفس الوقت.